أهلا بكم في هذا الشرح المفصل، أو لنقل الدليل الاحترافي الشامل لمنصة تأشيرات الزيارة العائلية في السعودية. كلنا نعرف أن لحظة لم الشمل مع العائلة لا تقدر بثمن، لكن دعونا نكون واقعيين. الإجراءات والخطوات في منصة التأشيرات قد تبدو أحيانا كأنها متاهة معقدة. بصفتي خبيرا في هذا المجال، سأرافقكم خطوة بخطوة. هدفنا هنا بسيط جدا: رفع فرص الموافقة إلى أقصى حد، وتجنب تلك الأخطاء البسيطة التي قد تؤدي للأسف إلى الرفض الفوري. طيب، دعونا ندخل في صلب الموضوع مباشرة. خريطة الطريق الخاصة بنا اليوم تعتمد على 4 ركائز أساسية. أولاً، شروط التقديم. ثانياً، متطلبات المستضيف. ثالثاً، الأخطاء الشائعة في تعبئة الطلب. وأخيراً، التصديق وصلاحية المستندات. لنبدأ بالقسم الأول: شروط التقديم والعدد المسموح به. السؤال الذهبي الذي يطرحه الجميع دائماً قبل التخطيط لأي شيء: متى تفتح المنصة أبوابها لاستقبال الطلبات الجديدة كل عام؟ بصراحة، هذا هو الهاجس الأكبر الذي يسبب التوتر للكثيرين، ومعرفة الإجابة الدقيقة ستوفر الكثير من القلق والانتظار بلا طائل. السر هنا بسيط: المنصة تبدأ في استقبال الطلبات الجديدة في النصف الثاني من شهر مايو، وتحديداً بعد اليوم 15 من مايو. التخطيط حول هذه النافذة الزمنية بالذات أمر بالغ الأهمية. أي محاولة لتقديم الطلب قبل هذا الموعد لن تجلب سوى الإحباط، لذا وضع هذا التاريخ في الاعتبار هو أول خطوات النجاح. الآن انتبهوا معي جيدا لهذا الرقم 5. نعم، 5 فقط. كقاعدة عامة وصارمة، الحد الأقصى للأشخاص الذين يمكن استضافتهم في الطلب الواحد هو 5 أفراد، ويجب إدراجهم جميعا في نفس الطلب. تجاوز هذا الرقم في الحالات العادية يعني باختصار إدخال المعاملة في دوامة من التعقيدات الفورية. لكن مهلا، هناك استثناء حاسم جدا ومهم. متى يمكننا تجاوز هذا الحد المكون من 5 أشخاص؟ الإجابة هي فقط في حالة استقدام الزوجة والأبناء. أما بالنسبة لأي صلة قرابة أخرى فالحد الأقصى هو 5 أفراد بلا أي استثناءات. إدراك هذا الفارق البسيط هو ما ينقذ العائلات الكبيرة من الرفض التلقائي من قبل النظام. وهناك قاعدة ذهبية أخرى يجب ألا ننساها: النظام يسمح بوجود طلب تأشيرة زيارة واحد فقط، سار المفعول في نفس الوقت. بمعنى آخر، محاولة تقديم طلب ثان بينما لا يزال هناك طلب نشط أو تأشيرة قائمة ستؤدي فوراً وبشكل تلقائي إلى الرفض. لذلك، من الضروري جداً جمع كل الأفراد المطلوبين في طلب واحد منذ البداية. ننتقل الآن إلى القسم الثاني: متطلبات المستضيف لتجنب رفض الطلب. هنا ندخل في الشروط الصارمة، الشروط التي لا تقبل أي نقاش أو استثناء. أولاً، يجب أن يكون المضيف متواجداً داخل المملكة العربية السعودية. ثانياً، يجب أن تكون الإقامة سارية وقت تقديم الطلب. وثالثاً، وهو الأهم، ألا تكون هناك أي مخالفات إقامة لزوار سابقين كانوا على كفالة المضيف. الإخفاق في أي نقطة من هذه النقاط الثلاث يعني باختصار فشل الطلب بالكامل. دعونا نتوقف قليلا عند نقطة التواجد داخل المملكة، لأنها فعلا خادعة. الموضوع لا يقتصر على التواجد وقت إرسال الطلب فقط، بل يشترط بقاء المستضيف فعليا داخل المملكة طوال الفترة من تقديم الطلب وحتى لحظة صدور التأشيرة من السفارة. السفر في هذه الفترة الحساسة قد يبدو مسألة عادية، لكنه في الواقع من أهم الأسرار التي يجب الانتباه لها لتجنب إلغاء المعاملة فجأة. وهنا أريد أن أصحح واحدة من أكثر الخرافات انتشاراً بين الناس. الكثيرون يعتقدون أن الإقامة يجب أن تكون صالحة لشهور طويلة جداً لقبول الطلب، لكن الحقيقة المريحة هي أن المدة المتبقية لا تهم على الإطلاق. سواء تبقى فيها شهر أو 3، الأمر سيان. الشرط الوحيد والأساسي هو ببساطة شديدة ألا تكون الإقامة منتهية الصلاحية في يوم التقديم. نصل الآن إلى القسم الثالث: الأخطاء الشائعة في تعبئة الطلب. حسناً، إليكم هذا السر الذي يوقع الكثيرين في الفخ. في خانة المهنة، المهنة هنا لا تعني أبداً المسمى الوظيفي للزائر أو للمستضيف. في سياق هذا الطلب تحديداً، كلمة المهنة تعني ببساطة صلة القرابة. نعم، صلة القرابة فقط. مجرد سوء فهم هذه الخانة البسيطة يعتبر من أكثر الأسباب التي تؤدي لتعثر الطلبات. فتخيلوا، القاعدة التالية هي التطابق الحرفي والتام. يجب كتابة اسم الزائر في الطلب بشكل مطابق 100% لما هو مكتوب في جواز السفر، سواء تمت كتابته باللغة العربية أو الإنجليزية.
الدقة هنا ليست مجرد خيار، بل هي ضرورة قصوى لتمرير المعاملة من تدقيق السفارة بسلاسة وبدون أي تعقيدات أو تأخير. وبما أننا نتحدث عن الأسماء، أريد لفت الانتباه لنقطة بالغة الدقة، وهي التركيز الشديد على الاسم الرابع تحديداً. صدقوا أو لا تصدقوا، مجرد خطأ مطبعي بسيط أو حرف ناقص في هذا الاسم قد يدخل المعاملة في دوامة من التأخيرات الإدارية المحبطة جداً، بل وقد يصل الأمر لرفض الطلب في مراحل متقدمة. العناية بالتفاصيل هنا هي ما يصنع الفارق الحقيقي للنجاح. وصلنا للقسم الرابع والأخير، التصديق وصلاحية مستند التأشيرة. هنا يجب أن نعرف أن هناك مسارين مختلفين تماماً للتصديق، وهذا يعتمد على نوع المهنة. بالنسبة للمهن الفردية مثل السائق الخاص وما شابه، التصديق يتم بكل بساطة عبر حساب النفاذ الوطني الخاص بالكفيل. أما باقي المهن الأخرى فيجب تصديق طلبها من الغرفة التجارية التابعة لجهة العمل. معرفة المسار الصحيح من البداية ستوفر الكثير من التعب والوقت وتضمن عدم تعليق الطلب. دعونا الآن نتأمل هذا التسلسل الزمني الصارم الذي يحكم العملية كلها. المسار كالتالي: بعد التصديق، الطلب يكون صالحاً لمدة شهر واحد فقط، وبمجرد أن يتحول هذا الطلب إلى مستند تأشيرة يبدأ عداد جديد، ويكون هذا المستند صالحاً لمدة آخر. وأخيراً، الموعد النهائي لتقديم جوازات السفر والأوراق لمركز تسهيل يجب أن يكون قبل أسبوع واحد على الأقل من انتهاء تلك الصلاحية. إدراك هذا الجدول الزمني حرفياً هو مفتاح اللعبة. ماذا لو تجاهلنا هذا الجدول الزمني؟ العواقب هنا صريحة جدا. إذا انقضى شهر كامل على التصديق ولم يتحول الطلب إلى مستند تأشيرة، فالصلاحية تنتهي تماما، والنتيجة سيتعين البدء من نقطة الصفر وتقديم طلب جديد بالكامل. باختصار، المماطلة وتأجيل الإجراءات ليست خيارات مطروحة أبدا في هذا النظام. وها نحن نصل المفتاح الذهبي، اللمسة الأخيرة لتجنب أي صدمة من السفارة. من الضروري جدا تسليم الأوراق لمركز التسهيل قبل أسبوع واحد على الأقل من انتهاء صلاحية مستند التأشيرة البالغة شهرا. لماذا؟ لأن هذا الأسبوع يمثل منطقة الأمان التي تحمي المعاملة من خطر انتهاء الصلاحية في اللحظات الأخيرة، وتضمن استكمال الإجراءات بكل راحة وسلاسة. كل هذا الشرح يقودنا في النهاية إلى سؤال جوهري وعميق: كيف يمكن لإتقان مجموعة من الخطوات البيروقراطية والإدارية أن يكون هو الجسر الفعلي للوصول إلى لحظة لم الشمل العائلي؟ الإجابة هي أن فهم هذه الاستراتيجيات البسيطة وتحويل نظام قد يبدو معقدا إلى خريطة واضحة هو أقوى أداة لجمع العائلات معا. المعرفة الدقيقة هنا لا توفر الوقت والجهد فحسب، بل هي الطريق المباشر والأكيد لعناق الأحبة. فهل أنتم مستعدون للبدء؟